هالبيت يمر طارش يجيب كتاب. 4 مثل نسور الربا قد واصلوا الموت بقطع الوتين. يا كراما صبرنا عنهم محال، يا كراما صبرنا عنهم محال. ليش يا ولادي بقيت على الرمال؟ لا تسألون على حالي شلون صار، إن حالي من جفاكم شر حال، إن حالي من جفاكم شر حال. إن أتى من حيكم ريح الشمال تهيج روحي وبي أحس كم ظهر مال. عقب ما عباس قطعوا للجفوف صرت لا أدري يميني من شمال، صرت لا أدري يميني من شمال. لا تلوموني على فرط الضجر، سلوتي بدنياي طول بالسفر. حقي لو اتزعل فراقه وانوح، ليس قلبي من حديد او حجر، ليس قلبي من حديد او حجر. فات مطلوبي ومحبوبي هجر، عاف قلبي وبات ضامع للنهار. مدمعي بفرقه كل لحظة يسيل، والحشا في كل آن في اشتعال، والحشا في كل آن في اشتعال. يومي عالباب انتظر هالبيت يمر طارش يجيب كتابهم. نذرون علي لو يريد لا مو وريد، أزرع عيوني ببابهم. ليها الزمان مأيسة بيني اللعلة والعسى، روحي بأملها ضل وحبلي الرجمين ينقطع. أدعي وأقول بالدميع يرد لي الحسين إن شاء الله، يرد لي الحسين إن شاء الله. وما بي أنا كابر واحتسب واكتم على وجاعي، وبالقوة صبر قلبي لا يوقع من أضلاعي. وهناك لين صوت الحزن يدوي من الناعي، وهناك لين صوت الحزن يدوي من الناعي. يا أهل يثرب لا مقام لكم، قتل الحسين فأدمعي مدرار، الجسم منه بكربلاء مضرج، والرأس منه على القناة يدار. يقول الراوي: فما بقيت في المدينة مخدرة ولا محجبة إلا وبرزن من خدورهن مخمشة وجوههن لاطمات يدعون بالويل والثبور. فلم أر باكيا أكثر من ذلك اليوم. لنصوت من هالجمع الأكبر، طلعت مرة تمشي وتعثر، صحت يا ناعش هالخبار، وصوتك لعند الصخر فسار. وش هالمصيبة الله
بكفها قامت تشير إن كنت يا بشر بشير بشرني عن حال ابني أعد وقول لما جرى إني سمعت الخبر ما أريد أصدق إذني التفت على الوادمي ونادى أظنها الحرة مذهولة أقلها حسينكم ذبحوا وتقل لي حسين شلون عرف هم البنين وقام ينشف دمعة عيونه وقام بهدي يخبرها ويقلها الفاجعة بهون. فأخذ ابن حضلم يخبرها كيف غيب الموت أبناءها كوكبا كوكبا غابوا فأضحى المشرق مغربا توزعوا بين القنا والظبا 4 مثل نسور الربا قد واصلوا الموت بقطع الوتين. قلها يعظم الله جريج عبد الله انذبح ذخريج تقول وتسفح العين خبرني عن حسين عثماني انذبح وياه قالت لي السبط يفدى فد ولاد الاثنين خبرني عن حسين قالها جعفر توذر قالت له 1000 جعفر ما هم نصف وين خبرني عن حسين. فقال لها بلسان حاله يا أم البنين إن الخبر فظيع والرزء فجيع تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا. والله استعد للبواكي يا ام البنين ردوا يتامى وانذبح عباس وحسين صيح حسين يا ام البنين ال4 ذبحه وضمايه ظلوا 3 أيام على الغبر عرايه ريتك نظرت على النهر صاحب الرايه مفضوخ راسه مقطع شماله واليمين يا حسين يا حسين صاحت ولا إنا لله إن كان ما ظل وزلم يا بشر قل ارد افتهم زينب وين ضعني المكسور راجع للدور الضعن المكسور راجع للدور كل الوجوه مقشرة وبين الحراير يا ترى زينب. أما العقيلة زينب عليه السلام كأني بها قد توجهت من باب المدينة إلى قبر جدها رسول الله فأخذت بعضادتي باب المسجد ونادت
يا جداه، يا رسول الله، إني ناعية إليك أخي الحسين. يا جدي ما يجمع حد وقف دون، ولا انا غاير غمض له عيونه، وحيدي يعالج ومن خطوف لونه، ولا واحد بحلقه ما يقطع. رجع يا جدي الرمح بفاده تثن، يا جدي وبالوجه للسيف رنه، يا جدي وشيبه بدمه تحنه، يا جدي وبالرمل خده تعب. بس ما طاحت عين بعين ام حسين واخت حسين، قالت سوى البين بربات الدلال، صاحت وردت يا زينب خبريني هنا، نلحق تالي على الولاء، عندي بس سؤال، انشديت على راعي المحنة، سوى الخواتم من نخلنا، وان كان ما راضين عنا لروح الكربلاء وعاتبنا، وحرم حليبي الرضاع منا. بهذا الحزن وهذا الشجن لم تكن نهاية المحن، ففي الوجع صور وصور وذكر ما اندثر. ثم إن أم البنين كانت تخرج إلى البقيع فتبكي وتندب، فتبكي كل من يمر بها وهي تقول: يا من رأى العباس كر على جماهير النقد، يا من رأى العباس كر على جماهير النقد، ووراه من أبناء حي ترى كل ليث ذي لبد، ووراه من أبناء حي ترى كل ليث ذي لبد. أنبئت أن ابني أصيب برأسه مقطوع يد، أنبئت أن ابني أصيب برأسه مقطوع يد، ويلي على شبلي أماه لبرأسه ضرب العمد، لو كان سيفك في يديك لما دنا منك أحد، لو كان سيفك في يديك لما دنا منك أحد. أبا الفضل أبا وكانت أم جعفر الكلابية تندب الحسين وتبكيه، وقد كف بصرها. هي الفاطمة جت أمك وما ردها، يا روح روحي العيدها والماعدها، لنعاك نعيل عاجري وجاها وحيد،
وتاليها حفرة لحدة ويفجر العيد، اش محال حوله عليه حسرتها تزيد، حد ما دمع عيناها يحفر خدها. واسكن تشول واسكن تشول لهيمن بالبرار، واسكن تشول وظل نعاكم من الحول للحول للحول. انا شدهتني فرقتكم يا الشبول يا يم، دخلنا عيكم ويبها الواعي يقول يا ام عباس خلي النايح الطول، يا ام عباس خلي النايح الطول. طبق 4 بنين جراحة ويجتون، لجن الفاجعة للطير العقول، على صدر الحسين تدوس الخيول. ايوه حسينا ولا بقى فوق الثرى والراس مفصول، من بلد البلد برماح مشيون. حسين يا حسين